بسم الله الرحمن الرحيم. معك زيشان وانت تشوف زيشان بهرام افيشل. واليوم نتعلم للتايب اوف نتورك، للنوع الشبكة، كيف اشتغل انترنت مع لين مع بين او مع دبليو لين كين سين. كله انا اليوم اتعلمه. في ناس كثير اشتغل مع تيلي كوميونيكيشن، يعني مثلا اشتغل في مهندسين كثير مع اتصالات. في ناس عارف، في ناس ما عارف للايش الفرق لللين فين بين كين. اوكي، بين مهنة يعني بيرسونال اريا نتورك. كيف اشتغل البيرسونال اريا نتورك؟ بيرسونال بين ما يحتاج مهندس، ما يحتاج ولا شيء، كله ناس عارف للبين نتورك. بين نتورك يعني مثلا للجهاز او تابلت او اللابتوب، جوال، اشتغل كله مع بعض، تسوي كونكت مع انفراد، كونكت مع بلوتوث، او كونكت مع ان اف سي. هذا بين نتورك. مثلا انت ارسل صور، انت ارسل الفايلز كده، هذا اسمه بيرسونال اريا نتورك، يعني بين. طيب بعد بين لان. اوكي، نتورك تايب ثاني لان، يعني local area connection ولا local area network. اوكي، يعني group of devices that are located in same building and connected to each other using cable, computer, server, switches, printer. طيب، يعني عندك في مثلا في البيت كمبيوتر، في بي سي للغرفة، في لابتوب، في جوال، في مقوي، في كاميرا. هذا كله يعني جهاز للرئيسي، انت موجود في السنترال. بعد سنترال في كل وصلات امشي لين للغرف، للمقوي، للكاميرا او بي سي لابتوب. هذا اسمه لان، يعني لوكال اريا نتورك. طيب بعد لين في دبليو لين. دبليو لين كثير ناس ممكن عارف كيف غير الواي فاي باسورد للرمز حق الوايرلس، في يجي فوق دبليو لين. دبليو لين مهنة يعني وايرلس لوكال اريا نتورك. طيب، يعني group of device connected to each other using wireless connection instead of cable connection. يعني في لين اشتغل مع الكيبل، انترنت كيبل، لين كيبل، لين. اوكي، هذا دبليو لين. دبليو لين اشتغل مع وايرلس، يعني في لابتوب، في تابلت، في عندك كمبيوتر، في مثلا كاميرا، في برينتر. هذا اشتغل كله مع وايرلس. طيب، يعني عندك في مقوي، انت ركب في البيت مقوي، او مقوي اتيني وايرلس للجوال، اتي للانترنت من وايرلس مع لابتوب، مع كمبيوتر، مع كاميرا، البرينتر. هذا اسمه دبليو لين، يعني كي وايرلس لوكال اريا كونكشن. طيب بعد دبليو لين في كان يعني كامبس اريا نتورك. طيب، a network that join two or more LANs together within a limited area. يعني عندك في compound، ولا في إمارة لإمارة، يعني للطريق واحد عندك في 2 إمارة. للواحد إمارة أنت ركب سلك، للإمارة تاني آتي إنترنت، للإمارة لإمارة. وفي كومباوند. طيب، في كذا مشترك بيت، يعني 2 3 4 بيت. في واحد بيت وتاني بيت، كله بيت انت ركب انترنت رئيسي واحد، ولا دي اس ال، ولا الياف، ولا ركب انترنت حق شريحة 5G. ركب جهاز مثلا للمكان واحد جهاز. من هنا انت ودي السلك للكل كومباوند. هذا اسمه كين، يعني كامبس اريا نتورك. للبعد كين يجي مين يعني متروبوليتان اريا نتورك. متروبوليتان يعني سيتي، يعني مدينة. طيب، يعني larger than كين، اكبر من انترنت تايب كين. اوكي، هاي سبيد نتورك اور فايبر اوبتيك، يعني هذا مرة سريع انترنت
اشتغل مع الياف للفايبر اوبتيك. طيب او spends our server building in a city or town. هذا اشتغل كيف؟ هذا اشتغل يعني مثلا شوف للموبايلي STC اتصالات متكاملة او زين. يعني هنا للمدينة يعني جدة في انترنت للشركة آتي انترنت من مثلا حي للحي كذا آتي انترنت. هذا اسمه مان. طيب لان ISP انترنت سيرفيس بروفايدر للSTC موبايلي متكاملة ITC هو آتي انترنت هذا للزبون كله. هذا اسمه مان يعني Metropolitan Area Network. بعد مان يجي كان يعني storage area network, a special high-speed network that stores and provides access to large amount of data. يعني هذا اشتغل مع داتا سيرفيس. هذا سوي للستورج من داتا. يعني مثلا واحد جهاز هنا واحد هنا في سنتر هو ركب مثلا سويتشز ولا اي شيء هو ستورج. هذا ما في دخل يعني من برا انترنت ما يعني من هاي من DSL كده. هذا ستورج انترنت يعني يشتغل من جوه الداتا سيرفر. طيب مثلا في مين داتا سيرفر هنا في موجود انترنت في ستورج ديفايسز او سنتر هو ركب للسويتشز وكذا. هذا اسمه سان. اوكي بعد سان اخر شيء فان يعني wide area network. Wide area network largest type of network. WAN includes many LANs, CANs and MANs. Spans over larger geographical area, country, continent or world. Best example of WAN is internet. يعني هذا كله انترنت لان مان لان هذا كله كونكتد مع هذا فان. يعني فان انت مثلا سوي كونكت جدة او الرياض هذا اسمه فان. انت كونكت سعودي عربية دبي هذا اسمه فان. انت كونكت لأي دولة كله world wide هذا اسمه فان. طيب يعني فان يعني اخر شيء انترنت خلاص. ان شاء الله انت عارف ايش الفرق تايب اوف نتورك نوع الشبكة لين فان مان سين كله ايش الفرق. ان شاء الله انت عارف او خلاص. ان شاء الله انا انزل فيديو تاني زي التايب اوف نتورك مثلا في 2.4G او 5G ايش الفرق. طيب ليش ما اتي صورة كامل في 2.4G او 5G ليش اتي صورة كامل. ان شاء الله next فيديو يجي مع 2.4G and 5G. طيب سويتوا لايك and comment. السلام عليكم.